جيو الحباب جيو، والله العظيم لا كنهضروا معكم. واحد الشهاده. بالله العظيم ما كنافق. مرحبا. من الصباح هو كيرش كيدير. مرحبا، كاين الروح. الصباح والله منين دخلت. يلا. هو كيدير. داخل وبليش رش لي واحد البارفان الاخر. لا، ما غير يديك. تسطيش. غير يديك. ما غير يديك. تسطيش. عرفتي شنو كنسمي انا؟ شوف، عرفتي شنو كنسمي؟ خليني نمشي اخويا سيد، راه غادي خلي السيد. غادي تحمقني. صافي، اللي بغى يساعد يساعد، خلينا نرجع لك. غادي نهضر مع المدمنين والناس اللي تنهضر معاهم راه تيفهموني. قول لي الله يحفظكم، شوف الاحاسيس ديالكم غير بعينيكم، دبروا راسكم انتم فين دخلتي وفين عشتي وفين كنتم. دابا اجي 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 اجي. الجنوب ان شاء الله، الناس ديال الجنوب كنوعدكم ان شاء الله الا طول الله في العمر غنهبط لكم هذا الرواية. وهذه شوف، هذه هديه مني ليكم الناس ديال الجنوب. ها هو يدير الله شوف. يطول عمرك. شوف، غيديرها في المحل قادي الزنقه، يخرج يدير من الطوموبيل. لا اختي خويا زياد، الله يرحم الوالدين، لا اختي. وانا نهار كبير اللي شوف. شفتو، والله الا فرحان اقسم قول لهم. لكم بالله. شوف. والله الا يستاهل هذا السيد. الله يرحم والله. والدينا مدينة. وقلت لهم انا شوفوا، قلت لهم انا نهار نمشي لكازا ضروري غنمشي عند هذاك السيد. الله. انا متبع، انا ناعس في السبيطار داير عمليه ونتبعو. السلام عليكم. قول لي يا خويا الصحراوي، قول لي بعدا وحده عطيتها لك شميتيها، شنو باش وصفتيها؟ عاديه. صحراويه وصافي. العام. ريحه صحراويه وصافي. شنو هي الريحه الصحراويه؟ صحراويه جات. لا، انت باغيك، انت باغيك. ندوز لك قول شي لي. حاجه قول لي. top اخويا. ها؟ شي حاجه top. هذا العود الملكي. العود الملكي شي حاجه top صراحه. عرفتي كون حضرتيهم معنا من الاول. هذه راه درنا غير نقيطه صغيره وحكينا شي حاجه extra تبارك. شوف، هذا واحد كي باقي مسكين، شوف. وباقي باقي مصدوم. كيشم فيها وعينيه خارجين. باقي مصدوم. de la crème. la crème fraîche. يا سلام. يا سلام. اجي عندي انت، اجي اجي اجي، قول لي يا الاخ كريم. ما شاء الله. ها؟ عطور ملكيه يعني. ما اللي بغى تنكذبوش عطور عليكم. ملكية شوف. يجي. والله العظيم واحد الاجواء عشنا. ما بغيناش نخرجوا. 10 الليل دابا، هاي 10 الليل. ساعتين ما ونص. خلاناش نمشي، والله ما خلانا نمشي. دابا ساعتين ونص وانا هنايا. بقينا هنا. ساعتين ونص وانا هنايا. تبارك الله، شي حوايج هادشي. هادو باش حسب الجاليه، الدراري ديال الجاليه، باش تكون عندكم واحد الفكره، 30 درهم يعني تقريبا واحد 2 اورو 80 ثمن ديال القهوه. وهذه شي حاجه تمام. top حتى هي. ولكن الطياره باش يجي هي اللي غاليه. شوف، تنقول لك جيش الطياره، عرفتي علاش جيش الطياره؟ تنقول ليه انا جيش الطياره، بشحال الطياره؟ 3000 درهم. كتجي تاخذ بارفان 3 اورو، خذ واحد الكرتونه ديال 3000 درهم ديال الريحه من عند زياد ودي خدم بهم العام كامل مع وليداتك ولا famille ديالك، احسن ما تشري بارفان مادام 3000 درهم، 2000 درهم لولدك، لبنتك، لاختك. شحال تقام عليك؟ خصك 2 مليون، 3 مليون غدا ديال les parfums. وهذا الشيء انا كنشوف هنا الناس في المغرب تيشريو 3 مليون ديال les parfums، واقسم بالله اللي تيبقاو معذبين باش يوصلهم. تيجيبها غير original، خصو يطلبهم من فرنسا وين تيجي وما كيقدروش يجيبوه. راه عند زياد شحال من نوع شميتي دابا لحد الان؟ دابا لا غير هذه راه كاينه تقريبا واحد 40 ولا 50 ديال الروايح اللي 40 اللي شميتي ولا شميتي 800. شد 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 شد. لا، ما شاء الله، غنقول لك واحد القضيه، هو انه من يعني بنادم يخدم هذاكي ويجي ياخذ بزاف ديال les parfums، هاد ديال البرد، هاد ديال الشتاء، هاد ديال الصهد، يعني تاخذ واحد المجموعه ديال les parfums احسن من تاخذ واحد بواحد الثمن اللي هو غالي وكيسوى ميزانيه. ونزيدكم واحد الحاجه، اقسم بالله الا client هاد الناس. والله ديما كنعرفوا بالله، كنعرفوا. لا، شوف. كل حال كنجيو عند الشيخ. تتسمع ياك، تسمع ياك، دور التليفون عند، دور التليفون. اول مره سبحان خرج لي، ما نكذبش. دار لك شي دقيقه، دار لك شي ماشي. ها شي ناضي. لا، OK، كش باغي نمشي الطريقه، قال لي دخلت انا من قبيله وانا معاك. ولا قبل ما مسكين الصباح. ندير البيت. ولا مسكين زيدني هذا الصباح. الله يعطيك الخير. زيدني هذا شوف، الشيء. غنقول لكم واحد الحاجه، والله العظيم الا عييت. الناس اللي تيقول لك ما كتجاوبناش زياد، حشومه عليك، اعذروني، الله يرحم والديهم وسمحوا لي، جيو عندي المحل راه مفتوح. الصراحه. دابا تصور دابا الناس راهم جايين. ملي جينا عنده المحل عاد عرفنا الخدمه ديالو كيفاش داير. صراحه كيبذل مجهود كبير المحل كي كان. وصبار مع الناس، وكيجبد لهم جميع الروايح اللي كيطلبوها كيجبدها لهم. هذا الواقع، والله ديما كنعرفوا. كتشوفوا الخير، الله يرحم الوالدين، الله يكبر هذا من بكم. فضل الله سبحانه. وعرفتي دابا واحد الجو، سبحان الله العظيم، شي حاجه راه ما تصوراتش، لان التليفون عندي عمر. برا الجنوب. ماشي ما يعرفش شيء. شي ما كيعرفش دارت l'ambiance، سبحان الله. شوف، انا نقول لك واحد الحاجه، شوف. شاء الله منين غادي نمشيو الناس، لان تا هو نحس العوان باقي تابعهم الطريق. هاد الجوج هاد هذا ما كرهناش مسكين بقى معانا، ولكن هو قال لي راه ظهري ضارني مسكين، دعوا معاه الله يشافيه، دعوا معاه الله يشافيه. هاد الجوج غادي نشدهم شوف، وغادي يبقاو يوصفوا لكم البارفان كي داير بعينيهم. هذا بعدا منين خوتنا رحنا محتجزين. غتبقاونا رهين رهين ديال هاد العجب هنا. هكا خويا. تبارك الله عليك، زعما صراحة تبارك الله عليك. رهين هنا في عند زياد. هاي زرقاء ومازال يرجع لهم الصرف. هما ماشي هادو، ماشي هادو. ما باغيش كاع. خمسة د الروايح. خمسة ديال الروايح. ال top ديال الريحة، اقسم 150 بالله درهم. الا ال top ديال، شوف كنت كنتقدم من اوريفلام وكنتقدم من كلشي عندهم أكابيجو. زوين، زوين، زوين. وهاهي شوف ها زوين. المكانة تحكي لك ديال زوين. اكابيجو. تبارك الله عليك. كنتقدم الروايح من اكابيجو بالثمن ب 4000 6000، كنت كنتقدم من صح. اوريفلام والله الا 30 درهم، ومن اطيب الروائح اللي شفت. الله يرحم لك الوالدين. والله الله يكبر. صراحة. الله يكبر بك. نقول لك انا الله يرحم والديك. اش نقول لك، كما قال لك راه محتاج، انا ما غاديش نطلقوا مادام عيطات لي مسكينه باش نجي الصح، ولكن هما علاش انا بقيت شاد معاهم؟ لان كيوصلوا des messages ليكم نتوما، ماشي غير في الهضرة، في الاحاسيس ديال العطور. انا اللي عليا هو غادي نرش لكم نتوما، ولا نعاودها معاهم باش نزيدو نعرفوكم على شنو كاين عند هذا المحل عند زياد. جينتي الصغيرة، جينتي الكبيرة، جيبوا الوالدة ديالكم، جيبوا la famille ديالكم، جيبوا وليداتكم، عائلتكم، كتخرجوا بوالو 300 درهم ومرتاحين ومبرعين مع راسكم، وتبقاو ديروا مع زياد. وديما تنقول لهذوك اللي تيكتبوا السلبي، ما تكتبش السلبي، تتجي عند زياد ما تكتبش، تترجع عند زياد قول لي خويا علاش هذا البارفان درتو طار، شرح ليا، وديك الساعة منين تقتنع عاد كتب اللي بغيتي، ماشي مباشرة تجي تكتب، لان اليد طويلة واليد اللي دغيا تظلم الناس، راه تقدر تظلم شي واحد. ما تديش التقليد. ما تديش التقليد، لان حنا عشنا معاك دابا. صعيب. وفي نفس الوقت راه ما كنمسحش الميساجات ديالكم، les commentaires ديالكم راه ما كنمسحهمش، كنخليهم باش يشوفوهم الناس. النجاح ديالنا غادي الحمد لله، وانا ما باغي لا شوف الدنيا اللهم لك الحمد، خدمنا، خدمت انا ملي كنت صغير وانا خدام، والخير اللهم لك الحمد، اي domaine حليته تنخدم فيه باتقان وبالجوده وربي تيسر فيه. علاش؟ لانني هادشي ماشي ديالي بوحدي، هادشي ديال خوتنا كاملين المغاربة. ديما عنده واحد البركة وغادي يعطيها لك تخشى في جيبك، وهو تيدعي معاك تيقول لك الله يرحمني تهلا فينا، الله يسهل عليه تهلا فينا، الله يجازيه بخير، كذا كذا وكذا، هادشي اللي بغينا. جيو الاحباب جيو، والله العظيم لا كنهضروا معاكم واحد اقسم بالله العظيم ما كنافقوا. مرحبا. من الصباح هو كيرش كيدير. مرحبا. كاين الروح الصباح والله منين دخلت يلا. هو كيدير. لا داخل وبلاش رش لي واحد الطرف الاخر، غير يديك غير يديك غير يديك. عرفتي شنو كنسمي انا؟ شوف عرفتي شنو كنسمي؟ خليني نمشي اخويا زياد، راه غادي خلي السيد. غادي تحمقني. صافي اللي بغى يساعد يساعد، خلينا. هذا Encre Noire من احسن العطر عندي انا درتو، ومن غير درتو كان عندي الخاوي ديالو في القرعة d'origine ديالو في الطوموبيل، عطاه لي واحد السيد تيمشي للامارات وجا في d'origine ديالو، والله العظيم لا القرعة خوات كنبقى ندير لها بحال هكا، كنحس براسي رجعت لي الحياة، كنت ميت وصلت ترجع ليك الحياة، كانت عندك عقلية ماشي هذيك كترجع لك. هذه نهضر مع المدمنين والناس اللي تنهضر معاهم راه تيفهموني. قول لي الله يحفظكم، شوف الاحاسيس ديالكم غير بعينيكم، دبروا راسكم نتوما فين دخلتي وفين عشتي وفين كنتم دابا. اجي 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 رجع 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 رجع، خليك زيد. ها؟ ها؟ ما حسيتيش بالفرحه دخلت عليك بالله وانت دابا راه كتحس شي حاجة سبحان الله. تدخل الفرحة في التيك توك ديالك على الناس وكتوريهم كيخرجوا من السلبي للايجابي. ها؟ حتى الروائح كيخرجوا من السلبي للايجابي. واش خرجاتك هاد الريحة من دوك الروايح كاملين اللي شميتها ولا لا؟ ها؟ كتسافر واحد كتحلم براسك انا كسافر مسافر. ولكن ماشي هنا هذه بحال هكذا. شوف شوف شنو نقول لكم، شوف شوف المدمنين، شوف الا ما كنتيش كدير بحال هكذا الريحة ومن بعدها رد بال، لان ال pièce اللي تيكون فيه اللون ابيض ولا باج ولا شي حاجة، والناس اللي تيتخنقوا بالريحه واخا d'origine ديما يقطع النفس فاش يبغي يرش الريحة، يقطع النفس واحد الثواني ويخدم ويخرج من البلاصة اللي فيها وياخذ نفس، ما تادية ما دير ليه حتى شي حاجة، حيت كاينين الناس اللي تيرشوا تخليه يبقى يعطس يعطس. وعلى الصباح ومرون مسكين، واخا تكون عطيت دير 7000 درهم ما ديرش هذه الطريقة، لان دابا ولاو الاغنياء وانا كتعرفهم انت، الاغنياء اللي كيديروا بارفان عندهم بياسه شاريها ب 2 مليون 3 مليون، ما بقاوش كيرشوا الريحة بحال هكذا، وشاري بارفان ب 10000 درهم ولا 15000 درهم ما تيرشوش بحال هكذا، كيرشوا فين؟ من فوق بحال هكا، وتيخوي القرعة دايرة 2 المليون وتيخليها تنزل عنده، تمنى وكيخليها تنزل، تيخليها تنزل تيدير لها بحال هكذا. هادو تنهضر مع المدمنين، لان هاد العطور كيدير الادمان الاخ الكريم. ها ونعم الادمان. اللهم الادمان ديال هذه ولا الادمان ديال شي حاجة اخرى؟ هذا الادمان ديال العطور خطير، الادمان ديال العطور انا كنقول خطر من اي حاجة اخرى، لان تذهب بالعقول وانت ساحي. سبحان الله. العطور داو لك فلوسك وانت فايق. لا صح. تتعقل عليهم. والله الا صح. كتعقل على فلوسك. كتسافر بك ومني كتفيق عليك كتلقى. لا ولكن كتربح في ديك اللحظة، ومن بعد من وراها كتلقى عندك الربح، ماشي بحال انك مدمن على واحد الحاجة كديرها وكتسيري في البلاصة اللي كتاخذها وكتبقى عايشه معك واحد الوقت، كتبقى عايشه معك واحد الوقت عاد واحد المسالة اخرى نقولها بين قوسين، هذا بين قوسين ماشي مهمة عندي. الناس راه جربوا العطر ديالي، بالنسبة لهذا الشخص هذا الله يجازيه بخير جرب العطر وقلتي الشهادة ديالك بان البارفان كيبقى. ما طولت عليكم، انا كان انتم اللي تطلبوني كتقول لنا زياد عرفنا زيد ورينا، حنا راه بعاد وما تنجيوش، حنا كنوريكم درنا جهدنا معاكم وما ضيعناش الوقت، بالعكس فرحنا فرحه كبيرة واخا ما فيها لا ماكله لا والو. يسمحوا لي. لا انا شفت انا الريحة هذه اكثر من انت المعرفة ديال زيد، المعرفة ديالك خويا زيد احسن. والله العظيم. انا داكشي من الجنوب كنتمنى غير نوقف معاك. الله يكثر بك، الله يحفظك. علاش؟ حيت اصلا انا متبعك، انا ناعس في السبيطار داير عملية ومتبعك. راه مشينا للمحل الصغير اللي كاين في ديمي، قال لي قلت له لا بغيت نمشي عند السي لقيتي زياد. الحقيقة ولا لقيتي شي حاجة ماشي هي؟ ما شوف انا ما هضرتش معاه، قلت له بغيت زياد، قال لي ما كاينش كيف المحل الاخر. عيط له خالتي قلت له تشد عنده l'adresse، شد عنده l'adresse، قلت له ديني ليه الله يرحم والديك، راه ما غندخلش للدار الا ما شفت زياد. ولكن ما عمري ما دخلت عندكم première fois. الله يحفظك. كما قلت لكم المسالة ديال بين قوسين باش نكملها، شحال الناس كيقول لك تنهضروا مع دوك اللي تيقول لك راه طار البارفان، طار البارفان، حنا نمشيو معاك اسيدي هذا البارفان هذا تيطير، مع العلم انك قلتي انت لا كيبقى. لانه الدليل غنقول لك واحد القضية، هو انه الانسان ملي كيدير البارفان راه بارفان هو ما يبقاش يشم هذاك البارفان، voilà، ولكن الناس اللي محيطين به كيشموه، هذوك هما اللي غيقدروا يحكموا. ديتي عليه. وبعض الخطرات الناس كيوقعوا في خطا، وهذه غادي يشاطروني فيها الراي الناس. بعض الخطرات كترشوا في الدار وكتخرج كتلقى تجي مثلا عند المدام ديالك حتى هي تقول لها شمي، تتقول لك ما كاينه لا ريحه لا والو، كطير ماشي ولفاتها، تيكون تشم عندها ناقص، وتيكون انسان ما مركزش معاك في العطر، لان المدمنين كيركزوا عندهم شده ديال التركيز. انا دابا تيكونوا معايا الناس هنا تنبقى نرشي تيمشي ليه الشم، تيقول لي ما بقيتش نشم والو، ولاحظت حتى كبيرة ياك. شنو الطريقة اللي درت لك تقولها لهم؟ واخا هادشي راه ما تنبغيش نوريه، ولكن العلم ما تيتحباش العلم. علاش؟ لان الصاد ديالك كتشم الصاد وتتشم نقا جديد وكتخرج عاوتاني للعالم العطور كتشم. وكاينه مسالة اخرى، هو الانسان اللي بغى يشم العطر يدير بحال هكذا ويحاول يدور عينيه الله يصبر ويشم مسافة بعيدة. بحال دابا مثلا انت في البيت الصالون شم الكوزينة وترجع عليك الريحة. خاص المسؤول على رش الجهة اليسرى، الجهة اليسرى وشم البعد، وشم البعد. مثلا نقولوا العيالات والناس اللي تيكون جالس يشرب شي سوق في الدار تيقول لها تيديرها تيشم ريحه الحراق في الكوزينة، تيديرها بعينيه مادام شي حاجة كتحرك وهي في الكوزينة ما كاينش لا البوطه راه من كاينه كاينه والله الا كاينه، والله الا كاينه، ولا كتقول كاينه راه البوطه من نفسك، عينيك كيمشيو لذاك الاتجاه، عينيك كيمشيو لذاك الاتجاه. سبحان الله. ومخشي مع الحريره وعقلك في الكوزينة. شحال هادي من اللي جا نعلموا هادشي اللي جا نوري. لا والله حتى كاينه. هاد الفيديو هذا، شوف هاد الفيديو هذا خصك تبارطاجي. سي زياد واحد الكلمة ماشي متطفل ولا شتي هاد الهضرة اللي كيقول هاد السيد هنا كيبين بان تبارك الله عنده دراية قوية بهذا الميدان هذا بدون نقاش. ونزيدكم واحد الدراية الا عطاك شي معلومة كون على اكيد بانك غتلقاها هي اللي صحيح. ونزيدك واحد الحاجة اخرى، ما عرفت انت راك متبعني واش عارفه ولا لا. هو الحمد لله الله سبحانه وتعالى عاطيني واحد. ماشي هذا غير تعلم في الحياه، بحال ما نقولوش بركة عطانا الله ولا بركة عطانا الله في الحياة ديالنا، راه حنا ميزة كتكون ميزة كتكون الشخص كنعرفو كل واحد شنو يصلح ليه. راه دابا هذا ملي كنرشتي تنقول لهم شوفوا هذا كيجي. راه كان مشغول مع رشيت ياك، اسمع رشيت من هذه ريحه زوينة كنصورها، ها هي غنوريك الفيديو باش تعرف. صورتها، هاي صورتها. واش قال لي الدري؟ قال لي بلا ما تصور بلا ما تعذب، هو اللي غير واخا درت واحد الرب الاله والله ما نفس الهضرة اللي قلت ليه. قال لي بلا ما تعذب ما تسخسخ نفس الهضرة اللي قلت له خالتي. هو غيمتع. قال لي واش جاي معول علاش؟ قلت ليه لا انا جاي عنده هو نشوفه، هو اللي غيعطيني، غنقول له انا منين جاي، هو غادي يختار لي، هو اللي اختار لي هاد الخمسة. وحده اللي بدلت فيهم، وحده فقط. انا هو عطاني وحده زوينة، ولكن انا عجباتني هذه فاش جبت هاد الناس هادو عجباتني وانا نبدلها. ومع العلم راه العطور اللي عطيته في الاول راه عجبوه ب 80%، باش نكونوا صريحين. علاش عجبوه في 80%؟ لان ماشي الذوق ديالو، وانا عارف شنو ماشي الذوق ديالو. انا فين لعبت على الذوق ديال ولاد بلادو. علاش ما لعبتش عليه؟ دابا هو هذا كسبته، هذا صافي تشد. خصكم تكونوا بياع وشرايه، تكونوا ذواقه، وتكونوا فيكم جميع الميزات. تكون طبيب نفسي. تكون طبيب نفسي كما قلتي. كان كيقولها لي الوالد الله يرحمه ملي كان كندير الذهب، تيقول لي انت راك طبيب نفسي مع الناس، راك تتبيع الذهب، كيجي عندك واحد مسطي، واحد مريض، واحد الله يشافي كل شيء، واحد مريض واحد السنة ديالو مسدودة، خصك اش تبيع وشري. واحد نفسه ضيقه ما كيقبلش. لا عطيتو اذواق. علاش؟ ديال الناس ديال الصحراء، الناس ديال الصحراء كيبغيو حاجة حلوة، لان دابا هو شمه هنا الدار البيضاء عندنا مبرده. ملي كتعطيه بارفان اللي كيعجبو ملي كيمشي تما راه ما تيبقاش يعجبو. لا انا هادو عجبوني، انا مشيت غادي يعجبوني. الصحراء السخونيه هذا السفير ديالي تما، خاص كل واحد نعطيه على الارض ديالو. كذلك كان واحد الناس ديال الجنوب ان شاء الله نهبط لهم هاد الروايحات ان شاء الله بحول الله. دابا الناس ديال بلجيكا، دابا الناس الله يرحمهم، هاد الناس ديال بلجيكا راه ملي كنعطيه عطر راه ما كنعطيش عطور ديال اللي معروفين، لا راه خصني نعطيه الا شمو البلجيكي ولا المغربي اللي عايش بلجيكا تيقول لي زكا زكا واش عندك هذا، حيت عارفه انت راه جاي خمشه وما عرفتش خمشه في الطوموبيل وما عرفتش شنو هو وخمشه في الطوموبيل ومازال السيد بغى يطلقنا. الناس ديال الطاليان، شوف الناس ديال الطاليان كيبغيو شوف الحاجة اللي شوف النشاط، هذوك فرحه بصح شي حاجة يتنشطوا والله باغي يضحك. ولا لاحظتي حتى الطاليان علاش كيديروا ال moustache بحال هكذا، هذيك شفتها دابا باش كيبين فمو ديما مبتسم. تبقى ديما ها كاينه ولا ما كايناش؟ عمرك ها تيبين ابتسامة، ها تيدير هذيك راه الابتسامة كدور، كيدور باش كيبان هذا، واخا يكون كاعي بالك انت ناشط، فهمتيني ولا لا؟ وتقول لي هذه دابا حضرات. ولكن الاخوان اللي عزيزه عليه الريحة الملكية هذه خطيرة. انا كنقول للاخوان حاجة، كنقول للاخوان واحد الحاجة وعارف هذه، شوف تنقول ليه سير هذا العطر هذه خطيرة، ديروا الاسبوع الاول، ديروا الشهر، ديروا في مناسبات وباقي عامر، ودير ليه بحال هكذا، ودير ليه في شي sachet وعطية عاوتاني cadeau لشي واحد حتى يطلع لك في راسك، وعطية cadeau لشي واحد عاوتاني وانت ديما رابح. لقيتيني جاي على ديك نهار كبير، نهار كبير، نهار كبير. لا يكون على يقين دابا واخا جا مازال تبدا ان شاء الله، ممكن الا كتب الله، الا كتب الله غادي يرجع ان شاء الله، وغادي يجيب ناس اخرين اللي يدخلوا الدار. اش غنرجع انا غادي ندي ان شاء الله هادشي للجنوب، هادشي غنديه للجنوب ان شاء الله. تما وديريه غنديه للجنوب ان شاء الله. الناس ديال الجنوب كنوعدكم ان شاء الله الا طول الله في العمر غنهبط لكم هذا الروايح. وهذه شوف هذه هديه مني ليكم الناس ديال الجنوب. ها هو يدير شوف غيديرها في المحل قاضي الزنقة، يخرج يدير من الطوموبيل. لا اختي خويا زياد الله يرحم الوالدين، وانا نهار كبير اللي شفتو والله الا فرحان اقسم بالله، والله الا يستاهل هذا السيد والله. قلت لهم انا شوفوا، قلت لهم انا نهار نمشي لكازا ضروري غنمشي عند هذاك السيد، انا متبعو، انا ناعس في السبيطار داير عملية ونتبعو ما شاء الله ونتبعو. راه قلت لي كاع الحلقات اللي دوزت قلتهم لك. الا كتب ان شاء الله غادي نمشي لعند هذاك السيد حتى هو ان شاء انا الله. دابا سبحان الله العظيم، والله ما سخيتش فيديو. والله حتى انا ما سخيت بيه. واخا شحال من واحد غادي يقول لك وراه بالسيف راه اشهار لي، انا ديما تنفكر بعقل الناس. لا، سبحان الله العظيم، انا فيا بحال هكذا. هذاك ماشي إشهار. كنفكر دائما مع عقول الناس، ولكن اقسم بالله الابتسامة ديال اللي ضحكنا وفرحنا والله ما عندها ثمن. والله. وشاركناها معاكم وبصحتكم. واللي تنطلب منكم هذا الفيديو هذا شدوه، partagez. والله هذه الجلسة ما عندها ثمن. انا عندي شي هذه الجلسة اللي جيت لعندها، والله وبغيتي يا تيتا غدا نجي نعمرو ليك هنا. عندي البوطه، عندي يا تي، عندي كلشي. باش بغيتي تستاهلوا، ما كيخطانيش. ديما غادي فين ما مشى الاكادير مشى. parasol والكراسه والقيطون واتاي ما كيخطاونيش، والبوط فين ما مشيت. الله يطول عمرك على خطك. والله يسهل عليك. ساعة مباركة ملي عرفنا هاد الناس ديال الطريق. وانا كنوعدكم جيتوا لطنطان مرحبا بكم، والله الا مرحبا شوف راه بكم. الناس ديال طنطان غادي يكتبوا لي. غنديروا الاشهار ان شاء الله في الموسم الجاي. هذا التليفون ديالك يمكن ياك عندك الانسان. اشهار ان شاء الله في الموسم الجاي ديال هاد الروايح هادو ان شاء الله. ان شاء الله بحول الرحمن الرحيم. الله يحفظك. وعد مني. الله يسهل عليكم. الله الله ساعة مباركة. ما سخيناش فيكم ولا نعاود، راه باقي هذا راه محتجزين، هادو رهائن في المغرب. الله يحفظك، تبارك الله عليك، تهلا لي في راسك، الله يرحم الوالدين. قلت لكم هاد الجوج هادو رهائن عندي، لان هما السفراء دابا ديالكم ماشي ديالي. في الطاليان ولا في الجنوب.